اسهل تطبيق لربح المال فقط بالالعاب. كتجي كتلعب، كتجمع هاد الجواهر هادو كتجمعهم، المهم اللي كتربح كتجمعهم، كتربح النقاط. نوري لكم هنا كتجي كتكمل هاد المهمات هادو، كتكملهم، خصك تكملهم في النهار باش تربح النقاط. هنا كتجي كتدخل الكود، غادي نخليه لكم في اول تعليق ولا في صندوق الوصف. كيعطيوك $1، كتجمع لك هنايا، خصك تكمل هاد الخطوات. مثلا انا راني جمعت 71 دولار هنا. بالنسبة اللي بغى يسحب اقل من دولار كيمشي لهنايا، بحال انا ها هي هادو دغيا كتسحبهم، دغيا كتسحبهم هادو في البلاص، يعني اقل حاجة 0.10 دولار تقدر تسحبها. هادي هي اللي كدير لك الوقت، هادي خاصك تجمعها وخاصك تصيفط الرابط ديالك باش، او رقم الاحاله ديالك باش يتسجلوا منه. وكتجي هنا المهم كدير الدعوة، نخلي لكم انا الكود ديالي اللي بغيت تسجل منه. يعني اسهل تطبيق لربح المال من الالعاب. اهو ما تشوف هذا دار السحب ديال 10 دولار. عندك حق هادي ملي كتجمع هاديك العملات الذهبية كتهرس هاد الصندوقه، كتزيدو لك عاود الفلوس هنايا وكتسحبها. انا راه قبيلة عاد درت السحب، ها هو 23 في 4، 0.12، 0.15، 0.11، يعني اقل حاجة 0.10. المهم التطبيق راه ساهل، حتى اللعبة فيها مزيانه مسلية. اللي بغى يتسجل فيها غادي نخلي له الرابط في صندوق الوصف، وحتى الرابط ديال الموقع اللي كيشرح هاد اللعبة بزاف باش تزيد في الارباح ديالها. اما اللي ما بغاش يدخل من الرابط يدخل ل Google Play Store ويحملها هاد اللعبة. المهم اول حاجة ملي غتدخل تجي لهاد البلاصة، كدير الكود اللي غادي نخلي لكم باش يعطيو لكم دولار مجانا وسحبوها. وبالتوفيق للجميع ان شاء الله.